معكم مشاهدينا دفقنا الصباح الحي، لكل مكان في السودان محموله الثقافي وبثراء السودان من تنوع ولهجات وثقافه شكلت انسان السودان الجميل من مختلف تاريخه. نتكلم عن ارجو، نتكلم عن مدينه الملوك، نتكلم عن الاثار والاثار والحضاره السودانيه الضاربه في الجذور. نتابع التقرير ده من ثم نعود نواصل الصباح الشروق. مدينه يسكنها الملوك على صفحه النيل تتراءى صور لها، يعرف عنها أنها مدينة تمزج ما بين القرية والمدينة. مدينة أرجو أو أرجو المدينة تقع شمالا على بعد 45 كيلومتر عن دونغولا حاضرة الولاية الشمالية، من أعرق المدن بها وأقدمها، ذات حضارة ضاربة في القدم. معروف عنها احتضانها لمملكة أرجو، يقول أهلها إن المدينة عرفت التعليم في بواكير عمرها. أهم ما يميز هذا الجزء من الولاية أن معظم الإنشاءات بها والصروح والأبنية قامت على جهود ذاتية وشعبية، واستمرت هكذا في النمو والتطور والعمران. تميزت المدينة بعادات وتقاليد اجتماعية راسخة. النسيج الاجتماعي تركيبة سكانية من الأجناس والأعراق المختلفة تتلاقى عند كل ما يجمع الناس ببعضهم من التعايش والتواصل والتسامح والقيم. ورغم أنها قامت على هذا التنوع في الشكل واللون والصورة، إلا أن عادات المدينة وصفات أهلها وحدت القلوب والودان، حيث لا تمييز على أساس العرق أو الثقافة. عرف سكان مدينة أرجو التجارة كحرفة أساسية ومتوارثة إلى جانب الزراعة. يرجع تعلقهم بالتجارة إلى ما قبل العام 1800 للميلاد، وهم لهم الفضل في نقل أصول التجارة وفنونها إلى الأسواق السودانية. قصر الملك طنبل عنوان آخر لحضارة المدينة، وهو على رواية أهل الشأن بتاريخ مملكة أرجو، قصر يتبع لمن كانوا يحكمون المنطقة من آل الملك طنبل. ويحكى أن آخر من سكن هذا القصر هو الشاعر السوداني حمزة الملك طنبل كآخر ملوك المنطقة قبل 500 عام من الزمان. ولهذا الشاعر قصة حب وانتماء مع القصر بتعاقب الملوك عليه ومرتاديه من الأصقاع البعيدة والمناطق القريبة. أجيال من المبدعين تخرجت في هذه المدينة، وإن أنجبت في الغالب المشاهير والنجوم ممن أثروا ساحة الوطن بجميل الإبداع والفن والثقافة وما يتعلق. وهي موسوعة كبيرة تختزن ذكريات ما تزال على أذهان محبيها ممن تعاقب على لوحة شرف المدينة. يتوزع تاريخ المدينة على شواهد تحكي روعة التفاصيل هنا، حيث الجمال والهدوء والأناقة. الطبيعة تسكن أرجاءها بوضعية تجعل من المدينة تحفة من الإبداع وقمة من الروعة والإمتاع والدهشة. وما إن تجولت العيون بالمكان وطاف بأرجائها خيال الشعراء وألحان المغنين والحالمين بعودة لها، تصدق كلمات من تغنى لهذه المدينة: قابلت الحنين، الحنين في أرضه، اتنين أصل ما بتفرقوا، الصبا والجمال في أرجو، أرجو بلدنا. وكل من سكن بها أو جاءها عابرا لابد أن يحن إليها ويتخير العودة سبيلا متى ما سنحت الفرصة وتهيأت الصدف
والظروف.